اهلا وسهلا. اهلين. اهلين اهلين، كيفك محمد؟ منيح، عم بستناكم. طلع كريم ما هيك؟ ايه طلع. الحمد لله على سلامته، فرحت له كثير. تسلم لي. ماني شايفة عنا مشاريب هون. اجى الموزع بس ما رضي ينزل بضاعة، قال لازم تسكروا حسابكم. قبل كم يوم اجى اللحام كمان بده مصرياته. هلا بنشوف. قال خليها تتصل فيني. ماشي، انا هلا بدق له. في زباين عم يجوا؟ لا، قصدي هن عم يجوا، بس لما ما عم يلاقوكم عم يروحوا. اصلا بغيابكم انتم ما في لا طبخ ولا مشاريب، لا براك لا يالانجي لا هيك اكلات. يا الله شو دمك خفيف، هلا رح يعملوا يطبخوا. كريم رح يجي لهون ما هيك؟ مشغول شوي، بعدين بيجي. دق له هلا؟ مثل ما بدك بنتي. مو هلا، بلا ما نضايقه، بجوز يكون مشغول. بيصير. ايه نعم. الو، فخر الدين بيك؟ نعم، أنا كريم. ابني؟ قال بدك تشوفني لنتحاكى. ايه بترجاك، وينك انت؟ ما معي وقت، خلينا نلتقي هلا ونحكي. ماشي، وين ما بتكون بيجي. الجسر كبير كتير. قل لي وين بدك نلتقى؟ أنا قريب على أمين أونو، ناحية الجسر الكبير القديم. بعد ساعة. تمام، بشوفك هنيك.